انا متجوزه ماشي. بس يعني ماشي تمام، وكان في شخص قبل ما اتجوز كنا بنحب بعض، رجع كلمني بعد ما اتجوزت وبيقول لي اتطلقي وانا هتجوزك. هو جوزي كويس بس المشكله الوحيده انه عنيد، وكل حاجه بتحصل بينا بيقولها لوالدته. وانا دلوقتي متجوزه بقالي 7 شهور ودلوقتي انا حامل، فمش عارفه اعمل ايه. البني ادم ده ظهر لخبط لي حياتي، ما بقتش عارفه اعمل ايه، ارجوكي فيديني. مع العلم ان هو عنيد وبتاع عمه. يعني مش مبرر بصراحه. انا شايف تلم نفسها، يعني انا شايف تلم نفسها لان هي دخلت في مرحله تانية، هي بتخلف دلوقتي او هي حامل، فهي هتخرب الدنيا بصراحه. قول لنا رايك. لا انا جايباكم انتوا عشان انتوا اللي تقولوا رايكم. احنا اللي بنحل يا مازن، احنا اللي بنحل هنا. ماشي يا معاذ. يتطلقوا ولا ايه علشان اقول لها؟ يتطلقوا ولا ايه؟ طب ما هو احنا الطلاق دوت لو هنقوله المفروض تكون هي مثلا لسه، يعني هي بتحب الشخص. طب لو بتحب شخص ايه اللي خلاها تتجوز حد تاني؟ صح. لازم نقعد قاعدين على الحتت المهمه دي يا عم معاذ، ما نقولش كده وخلاص. احنا بقى نرجع للاصل، المشكله التربيه. لا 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 معاذ خليك في هنخاطب الاهالي، لان انا بص اقول لك على حاجه، دي مشكله مالهاش حل بصراحه. ليه بقى؟ لان تفاصيل. ليه؟ هي متجوزه وحامل، ناس كتير قوي بتقول لك عنيد. عنيد. طب عايزين طب ما قالتش درجه العند قد ايه؟ يعني مثلا ما بيوافقش على اي حاجه. هو حتى مهما كان الراجل عنيد، هو ده مبرر ان زوجة تخون جوزها؟ ما هي دي خيانه. انت اللي تردي. الله ينور عليك. صح كده. صح كده. كده انت ما بقيتيش مع كده انت بقيتي ضد الستات بصراحه، بقالك مشكلتين ضد الستات كلهم. استفزناها بصراحه. الحمد لله. لا انا مع الحق، مش مع الست ولا مع الراجل، انا مع الحق. هل في مبرر للخيانه اصلا؟ لا، لان هو بصراحه ما عملش اي حاجه. وحتى لو عمل، ما تطلقي منه وتخليك ست محترمه. ما هي دلوقتي بتقول انا متلخبط لي. ما قالتش اتطلق، تصدقي؟ ما كدبتش كلمه اتطلق، قالت كل حاجه الا ان انا اتطلق. بالظبط. تمشي بالاصول. طالما شايفه ان حضرتك زوجك غير كافي بالنسبه لك، حضرتك تقدري تقولي له انا عايزه اتطلق، مش تروحي تخونيه مع راجل تاني. صح. ما هذا؟ ما هذا. وبعدين انت حامل الشهر السابع. في السابع. الله اعلم بقى ولد ممكن يكون بس يا ابني انت بتسخنها ولا ايه؟ ممكن يكون توأم بجد، ممكن ما يكونش. يا جماعه ما يصحش كده. احنا ازاي بنسيب الباب للشيطان يدخل منه بالطريقه دي؟ ده باب شيطان. عايشه مع جوزي ومخلفه منه وحامل، واروح اكلم الاكس بتاعي؟ انا حاسس ان احنا اللي عملنا المشكله، احنا ساكتين. انا سكت والله، اتأثرت قوي. لا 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 لا. تعملي ايه؟ انا يعني مش يعني اصل انا ما اعرفش اكمل مع حد. اولا انا ما اقدرش اخون حد انا بعرفه بتجوزه، ولو لا قدر الله حصلت هروح اقول له واتطلق، علشان انا ما اعرفش اكمل على حد كده. يعني انا حتى لو هكمل معاه هقول له انا في واحد كان مخطوباله قبلك، ومش لازم احكي الحكايه، بس لازم اقول ان هو كلمني. ما بني على باطل فهو باطل، ولو اتقفشتي هيبقى شكلك، يعني لو هو عرف وطلقك علشان انت خايناه هيبقى شكلك مش وحش عادي. ولو عرف يثبت هياخد منك ابنك او بنتك، لان حضرتك في قانون خاينه.